ديال 40 درهم ابلوح تيطيب على خاطرو. الزيوت، المكملات الغذائيه، اي حاجة خاصة الاخوة مرحبا بهم. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام استاذ، مرحبا بك معنا، الله يبارك فيك، بارك الله فيك. دايرة الامور؟ الحمد لله، بارك الله فيك، الله يسهل عليك سيدي خالد، بارك الله فيك، مرحبا بك خويا عندنا. حفيظ، بالنسبة للاثمنه ديال التمور؟ الاثمنه ما مقداش صديقي. كل حاجة والثمن. كل حاجة والثمن ديالها انت. كان ممكن خويا حفيظ تورينا بالنسبة للاثمنه؟ الاثمنه بحال مثلا كان هذا المجهول الغليظ زوين داير 80 درهم، كاين ال moyen ديالو داير 70 درهم، بيناتهم 10 درهم ديال الفرق. كاين بوست حمي، بوست حمي المليح ديال زاكورا بحال العجوه، داير هو دابا حاليا دابا وصل الثمن ديالو 30 درهم. اما هذيك المكسرات راه باين الاثمنه ديالها. كاينه ثاني ال royal، royal ما كايناش، كاينه في الدار. المهم كاينه، المهم كاينه داك سميتو هنا كاين 100، من 70 درهم حتى 100 درهم الاثمنه اللي كاينه في من المجهول هذا دابا. خويا حفيظ؟ المجهول كله، المجهول هذا. كله مجهول، تبارك. هذا مبالي مقاد 2 كيلو، كاينه كيلو، كاينه 2 كيلو. كاينه ثاني هذا ماركة هي دايرة 60 درهم. كاين الجهل تبدا الثمن ديالو من 45 درهم حتى 60 درهم، كاين اقل، كاين ما اقل، ولكن ما موجوداش دابا، ما متوفراش دابا. كاين هذا المجهول هو رقيق، المجهول رقيق داير 50 درهم، 50 درهم، وكاين ما رق منه، ولكن هذه الماركة دابا اللي حاليا اللي متوفرة عندنا هنا. وكاين هذه الماركة هي ديال التمر دايرة 20 درهم، ماركة زوينه. وكاين هذه الماركة ديال الجهل الناشف، الجهل الناشف 40 درهم، 35، المهم تيلعب بحال هكاك. و نعم الحاجة. شو مع السيد؟ هذه 40 درهم، ها هو 800 ريال. الجيل المليح ديال زاكورا ديال 40 درهم ابلوح تيطيب على خاطرو. تبارك الله خويا. دوقي، مرحبا بك، كوني مع راسك. اوكي خويا، بالنسبة للكميه راه كاينه الكميه، ها انت ها هو المجهول موجود، الجير حتى هو ها هو، و stock دابا مشى يجي على حساب الجماله، تنبيع مع الجماله والوكال، كلشي مرحبا به. جزائرية كاين هذه الماركة هي، والجزائريه هذه الماركة متوفرة دابا حاليا. ديال الجزائر. بالنسبة لل stock كاين تما، كاين في الدار. تبارك اللي الله، خصاتو شي كاين. حاجة مرحبا به. بالنسبة للعنوان ديالكم خويا حفيظ؟ حنا قدام سوق الصالحين. نجم السلام تهبط حتى مدرسه عبد السلام. بالنسبة للاخوان راه سوق صالحين كيتواجد ليها، كيبقى لتحت، راه كيبان من هنا. السمية سولي على ياسين ولا ابراهيم، غادي يجيبوك حتى للمحل. صافي خويا حفيظ. مرحبا. كديروا شي حاجة اخرى من غير التمر خويا حفيظ؟ كاين، مرحبا، كيعطى الله. كديروا هنا؟ كاينه زريعه القرعه، كاينه مكسرات بصفة عامة. القرعة هذه. مكسرات بصفة عامه. داكشي. ومرحبا بكم. حتى هو كديروا. اتاي، مكملات كديروا الغذاء. الزيوت حتى هي. الزيوت، المكملات الغذائيه، اي حاجة خاصة الاخوة مرحبا بهم. الله يحفظك خويا حفيظ. دابا خلينا العنوان ديالك، اللي بغى شي حاجة راه يجي لعندك النيشان ولا يتواصل معك. إن شاء خلينا الله. رقم الهاتف ديالك خويا حفيظ، الله يسهل. 07 00 71 06 82. تبارك الله. مرحبا بالاخوان، وكاين الثمن زوين والمروة. داكشي اللي كاين، اللي بغى شي حاجة راه غيتواصل معاك ولا يجي لعندك المحل النيشان. نضربوا واحد. جزائرية كرتونة هذيك دايرة 40 درهم. انتم الاخوان هي التمور، اغلبية التمور ديال المجهول ديال حتى هو. الاخوان هنا راه عندهم مجموعة من المواد الغذائية، بالنسبة حتى الزيوت راه بانت لي عندهم هنايا. خويا حفيظ. سامح لنا. هذاك املو ولا لا؟ املو، هذاك املو. كديروا ديال املو. التعاونيات. املو ديالاش؟ ديال التعاونيات هذاك. ديال اللوز الكركاع، اللوز، الكاوكاو، كلشي متوفر. يا خويا حفيظ. المهم اللي خصك شي حاجة تنديرو حتى التوصيل. راه عندكم الجودة تبارك الله. الله يبارك فيك، بارك الله فيك استاذ، الله يسهل عليك. مرحبا الحاج. هذاك 20 درهم. الكرمة متوفرة دابا. شوف هذا واش بحال هاد الماركة اللي خصاتك. انت على حساب الطحين. كاين تمر ما مطحون. الخوت راه خليت لكم العنوان ديالو، رقم هو الهاتف، كاين اللي بغى شي طبعاً. حاجة يتواصل معاه. كنشكروك خويا حفيظ. تبارك الله عليكم. تبارك الله عليك أخويا. هذا مطحون على اليد.